أعزائنا المشاهدين، بالنسبة لضغط البار أكثر سؤال بيجينا نحن على عبر قناة اليوتيوب هو موضوع رفع البار أو الضغط. نحن عنا هلا على المؤشر على الشبكة على الشاشة 1.8 ومكتوب هون عنا نحن بار. طبعا هو البار بيكون مضغوط جوا شبكة التدفئة. الأجهزة هي أجهزة الشودير كلها إجمالا فيها جوا منها حساس للبار، حساس ضغط البار، مصممة بهذا الشكل. طبعا وقت اللي بتزيد المي داخل الشبكة بيرتفع معنا نحن البار. وقت بتزيد كمية المي جوات الشبكة، جوات الأنابيب هذه يعني واللي رايحة على الشوفاجات، بيرتفع معنا البار. رفع الضغط اللي بين ايدينا حاليا، نحن عم نشتغل بجهاز بولكس. راح نشرح لكم عن كيفية رفع الضغط. طبعا رفع الضغط هي الطريقة متشابهة بكل الأجهزة، يعني ما دخل الماركة، يعني جميع الماركات بتكون موصولة بهي الطريقة غالبا. طبعا للأسف انه هون بهذا الجهاز ما في عندنا نحن حنفية رفع الضغط، حنفية تعبئة مو موجودة. تصميم الجهاز بهذا الشكل. اغلب البيوت بتكون موجود هاي الطريقة لرفع الضغط. نحن في عنا الخط الاول هذا اللي ايدنا عليه هو خط الراجع تبع الشبكة. خط الراجع موصول، حاطيله تيب بهذا الشكل، لاحظوا معي، موصول بهذا الشكل على الخط الرئيسي اللي داخل على الشبكة. الخط الرئيسي يعني خط الماء البارد اللي جاي من البلدية. هذا الخط دائما موصول بهذا الشكل. لاحظوا معنا وقت اللي بنفتح نحن نفتح هذا السكر وهذا السكر، طبعا هذا راسور موصول، لاحظوا من هون لهون مباشرة على خط الراجع تبع الشبكة. وخط الراجع الشبكة طبعا رايح على الشوفاجات على البيت كله. طبعا هذا الخط الخارج معنا نحن اليميني، هذا عفوا اليساري، الخط اليساري خط الخارج رايح على الشبكة. طبعا اثنيناتهم موصولين مع بعضهم. في نحن عنا هي الشبكة تبعية التدفئة، هي شبكة مغلقة، يعني ما بيدخلها المي إلا يدويا، ما ممكن نحن يعني هي ترتفع لحالها الا يدويا. وقت اللي بيروح الضغط عنا لازم نفتح نحن السكورة هدول دائما مع بعضهم، نفتحهم واحد من هون وواحد هذا. وطبعا لازم نراقب الشاشة دائما بحيث انه ما يرتفع الضغط معنا كثير، لانه راح يتسبب بنزول المي من هذه المنطقة. اظن الامر سهل ومفهوم يعني، وكثير بيتكرر علينا هذا السؤال. مثل ما حكينا هلا هذا عندنا نحن هون شوي الشبكة مش منتظمة، يعني طريقة التركيب صايرة مفشكلة شوي. عندنا هذا الخط الراجع، عفوا هذا عندنا نحن خط الرئيسي تبع البلدية، وعندنا هذا خط الراجع. هذا الخط الراجع تبع شبكة التدفئة. هذا أول واحد من جهة اليمين، هذا هو نفسه محطوط تي ومشبوك عليه الخط الرئيسي فقط لا غير.